بص يا زميلي، ده تليفوني. لو كده بصينا في الساعة هتلاقي الساعة 6:تلت. بص منظر الغروب والشروق بتاع بحري. هي دي بحري. قاطع انت على الشغلة. الساعة 6 الصبح. مين في بلدك بينزل الساعة 6 الصبح عشان يصور فيديو غير العبد لله؟ هو اللي بينزل يصور في الأوقات ديت عشان أقدم لكم محتوى يليق بيكم، صح ولا إيه؟ المهم يا جدعان، احنا النهارده طالعين بالموتوسيكل الفي ال ار دوت، اللي انتوا اكيد مش شايفين منه حاجه عشان الصبح لسه ما طلعش. فاضل حوالي نص ساعه على الشروق بتاع الشمس. فاحنا المفروض طالعين دلوقتي، انت فاهم، عشان نصور الحلقه الثانيه من حلقات يلا نسوق. معانا الخوذه اهي هنلبسوها، ومعانا الموتوسيكل اهو كله جاهز. هنطلع بقى عشان نشوف المجنون اللي طلع الساعه 6 الصبح زيي عشان خاطر يصور معايا. فلو انت عزيزي المشاهد لسه ما عملتش لايك، يا ريت تعمل لايك عشان انا بتعب جدا في المحتوى دوت عشان اقدم لكم حاجه تنفعكم وتستمتعوا بيها في نفس الوقت. واعمل فولو عشان خاطر تتابع السلسله كلها ان شاء الله. ولو انت بتتابعني على تيك توك فخش اتفرج على الفيديو كامل على اليوتيوب، ولو بتتابعني على اليوتيوب خش شوف على التيك توك، وهكذا يعني ايه، سلي نفسك. طيب دلوقتي انا متوكل على الله. مش عارف بصراحه ايه اللي طلعها في دماغي ان انا اصور دلوقتي، بس انا بصراحه بقالي مده نفسي اطلع اصور في الصبح كده اهوت ساعات الشروق. يعني الواحد يتفرج على غروب الشمس كتير، فحبينا في مره ايه نطلعوا نتفرجوا على الشروق، انت فاهم، بحيث يبقى الواحد ايه ما بيحرمش نفسه من حاجه يعني. اوكي انت المهم يا رجاله، انا هنا ماشي على الطرام بتاع البحري، او بما يسمى مدرسه السولو لتعليم سواقه الموتوسيكلات. دي الحته اللي بنعلم فيها سواقه الموتوسيكلات. انا بعلم على الترام عشان خاطر، او على الطريق عموما عشان خاطر زي ما انت فاهم الطريق بتاعنا كله عبث، فلازم وانت بتتعلم يبقى عندك جرعه من العبث دوت، انت فاهم، عشان تعرف تسوق الطرق المصريه بتاعتنا. يعني بص لسه بكلمكم، بص واحد قدام مننا هو قاطع الشارع بعرض، ولا اشاره ولا بتنجان خالص، فاهم؟ فانت ممكن تلبس فيه، فهو اللي غلطان واعترف لك ان هو اللي غلطان وكل حاجه، بس انت اللي هتتاذى. فلازم تخلي بالك من اخطائك واخطاء غيرك. دي الحاجه اللي انا دايما بعرفها للناس اللي بتتعلم معايا سواقه، اخطائك واخطاء غيرك. قاطع انت على فكره، ده مش عشان بس ما حدش يفهم غلط، ده مش نفس الموتوسيكل بتاع الفيديو اللي فات وعملت له سكن، ده موتوسيكل تاني، فاقول ما شاء الله. والموتوسيكل دوت برضو للبيع، لو حد مهتم ممكن يبعت لي على رقم الواتس اللي هيظهر على الشاشه دوت. بصوا حلقه السمك دلوقتي دي عامله ازاي. بحر غير برضو يا جدعان، بحر غير. عايزين نروح نقف شويه على البحر نتفرج على شروق الشمس. طبعا بقى دلوقتي الناس بتوع البحر طالعين والناس بتوع الصيد داخلين، والدنيا في اللذيذ. بصوا المنظر بتاع البحر عامل ازاي، حاجه في منتهى الروعه. شويه لا يا جدعان، لا ما ينفعش، لازم الف، لازم بجد نقف هنا شويه نوريكم المنظر، عشان المنظر خطير، منظر خطير يا جدعان بجد. الواحد كل يوم بيحمد ربنا ان هو من بحري، ويعني ربنا عطيله النعمه ان هو يشوف الجمال بتاع بحري دوت كل يوم. قاطع انت بص يا زميلي بذمتك ودينك، يعني ده منظر يتساب. أبحي على الجمال. بص بقى منظر الشروق بتاع الشمس على البحر بتاع بحري. بحر بحري حاجة، وبحر اسكندرية حاجة تانية خالص. بص فاهم انت. بعد كده بص على الطريق دوت، تلاقي الطريق ده ايه الناحية التانية عماير بقى القديمة، فاهم انت. تيجي بقى هنا اهوت بعد سلة الزبالة دي، عزكم الله،
نلاقي بقى ايه الموتوسيكل بتاعنا دوت. ده موتوسيكل VLR 150 سبورت عادي، معمول له سكن البرق دوت والازرق والحاجات بتاعت الشباب الصغيره ديت. الموتوسيكل فيه رخصه 1.5 سنة. الموتوسيكل النهارده هنطلعه ان شاء الله بيه، انت فاهم. بس سيبك من الموتوسيكل وركز على ايه، على ده. ركز لي على ده. طبعا يا جدعان قبل ما نبتدي الحلقه بتاعتنا النهارده، بعيدا ان انت طبعا لازم تعمل لايك وفولو والكلام الحلو بتاعنا دوت، في حاجه مهمه قوي عايز اتكلم معاكم فيها. الحاجه دي يعني هي اعتقد ممكن تبقى سبب نجاحك او من اسباب نجاحك في الحياه عموما يعني، الا وهي صلاه الفجر. صلاه الفجر يا جدعان، يعني بصوا حاليا اصلا انا صاحي من الساعه 6 الصبح وطالع اهوت وببتدي يومي والناس كلها نايمه، انت فاهم. فحاجه زي دي اعتقد بعيدا عن الدين هي من اسباب النجاح اصلا، انك دايما تبقى سابق بخطوه، سابق الناس كلها في حته وانت في حته ثانيه خالص، تمام. بعيدا عن كده بقى، صلاه الفجر انا يعني تسال مجرب عن تجربه فرقت معايا جدا. بحس دايما لما بتصلي الفجر ان يعني اليوم كله بيبقى توفيق من ربنا، واليوم كله بيبقى فيه بركه كده وخير ورزق والدنيا جميله. واليوم اللي ما بتصليهاش بتحس اليوم ايه، عادي، حاجه عاديه، فاهم. مع صلوا الفجر يعني، ما علينا. بس فانا حاليا بقى عايز اخد الموتوسيكل ونطلع كده نتمشى شويه، انت فاهم. بس الاول مستني واحد صاحبي هيبقى ضيف معانا بتاع الحلقه الثانيه من يلا نسوق، وهو الراجل اللي بيكلمني دلوقتي دوت صحراء جرداء. فالراجل اللي جاي لي النهارده دوت احنا متفقين مع بعض اصلا، فاهم، عشان ما فيش حد مجنون يعمل الكلام دوت شبه يعني غير حد مجنون زيي برضه، فاهم. وصل اهو يا جدعان، الراجل اللي بقالنا اسبوع عمالين نتفق مع بعض مش عارفين نتقابل. 6 الصبح والله ما فيش حد مجنون يعمل الكلام دوت غيرنا. بقالنا اسبوعين عشان نتجمع. بقالنا اسبوعين. عامل ازاي؟ واحد فينا نايم من امبارح. انا مطبق برضه. انت شايف عيني عامله ازاي؟ نفس القصه. عامل ايه؟ زي الفل. كله فل. اركن كده. نركنه. عامل ابو حميد. زي الفل. كله فل. انت فاصل وانا فاصل. عريان على الاخر. بحب الموتوسيكل العريان. ايه ننزل الموتوسيكلات عشان خاطر الفبر، صح؟ بس مش هيسقع كده. انا متلج، ما بالك هو. ما بالك الموتوسيكل حرام يا عم، بيحس، خلي بالك. بس بقول لك ايه، بقت خفيفه. صح؟ قلت الادب. تعديل. كل ما تخف تقوم. طب يا زميلي بص احنا فيها اهوت مصلحه، تمام. الموتوسيكل بقى بما انك واحد مستخدم للموتوسيكل، حلو، احنا في قلب الموقع اهو، ممكن حد يجيب الموتوسيكل ويحصل له حاجه شبه كده. عادي، صح؟ ان الفبر مثلا يتكسر او يحتاج صيانه. وارد. طيب ايه بقى؟ احنا كنا بنتكلم على الحوار الفبر دوت، صح؟ ايه بقى لا دي كانت بسبب حادثتين. حلو. حادثه مره وانا واقف مكاني، كان توك توك. حلو. واقف مكاني عشان اجيبك شويه. حلو. انت كده. عشان بس اجيبك كله. الحادثه الثانيه ميه سمك. ميه سمك. بص لو تبص رجلي اهوت. ايوه هو طبيعي. لا طبيعي دي ميه سمك برضه. طبيعي. زحفت. لما زحفت انا المكنه تحس انها قلبت سمكه. جبتني على الجنب الشمال وبعد كده راحت نازله واخداني كام صباح الفل يا معلم. يا عم الحمد لله. الحمد لله. هي الساعه 6. هو كده التانك صاج. كده التانك صاج، فده ما فيهوش زعل. لا مش فبر مثلا شبه TNT والزد والحاجات دي. لا خالص. بس هو الفبر اللي هنا بقى اللي بيزعل. صح؟ هي الجنب اليمين هو اللي طار. حلو. والشمال هو اللي كرع فيه. المهم بقى الموتوسيكل معاك كأداء ايه الدنيا بيقول ايه بتاع؟ لا بص، هي كسحت ما فيش حاجه بتسد عليها. حلو ما شاء الله. يعني لو انت جربتها ده لسه حاجه تانيه. ايوه حلو. وقطع الغيار؟ لا قطع الغيار بتاعتها غاليه. مش موجوده كتير، مش موجوده في اسكندريه كتير. مش موجوده اصلا. يعني ال 250 حاجاتها مش موجوده. لا بس موجوده في القاهره. موجوده في القاهره بالعبيط عندك. بس في نفس الوقت اللي بيبقى عنده قطعتين 3 بيغلي في السعر جامد. بيحتاج بقى محتاج تدور على قطعه الغيار بتاعته عشان تقدر تلاقيها باقل سعر.
فاهم. هي شكلها مش معروف يعني لو هي بصيت ما يبانش، هي مش هتعرفها غير بس هي من الفانوس. ايوه صح، الفانوس هو الرفرف كمان متشال. بص الرفرف برضو ده اتكسر. كان بسبب برضو كنت في المنظره. حلو. تاكسي دخل فيا من ورا، دخلني في مشروع بتاع المشروع، ولا دخل هو اللي نزل في حد دخل في حد عليا. المهم انت في الاخر اللي اتاذيت. بقول لك ايه، عارف الحته اللي في ناحيه شارع فؤاد، الحته الجديده دي؟ طب يلا بينا. يلا بينا، اعتمد يا معلم. انت عارف هتروح ازاي؟ انا ماشي وراك. وساعات استنى بقى اقلع النضاره انا اشوف. ايه تشد؟ يلا بينا. طبعا ولا حصله جاي من 70 اهو، داخل على 80. انا ماشي على 80 اهو. خلي بالك، عيب اللي انت بتعمله ده، مفيش احترام لصغار السن. عايز اقول لك بعد ما فكيت الفبر كده مكنه خف بكتير. خف. بصوا يا جدعان المنظر، ايوه صباح الرياضه، صباح اللي بتغني معاك يا اسطى، ربنا يستر. بصوا الحمار عمل ايه؟ معلش خلي بالك، حمير كتير. ماشي، الكاميرا بتسخن. بصوا محطة الرمل عاملة ازاي دلوقتي. هو ماله اتعصب ليه لما جريت من قدامه؟ مش عارف، ما انت عطيت انتظار وشاف الكاميرا راح سخن. بس ده انسان صالح يعني ما يتحسبش. الفبر بتاعه اغلى من الفبر بتاعنا. مش عارف ايه، انا لقيته بيزمر قلت العب معاه بالزماره. فجاه لقيته متعصب. طب انت متعصب ليه؟ اركن كده يا زميلي. اركن تعمل ايه؟ مش قادر اتخطى انك حطيت عليا، عايز اعرف ده من المكنه ولا مني. بدل هتبدل؟ ربنا يستر. فيها فراغ. من المكنه. ايه؟ من المكنه. من المكنه؟ هي طبيعي. شايف كده؟ لسه ما جربتش الفيلا اهو. على ميلك، انا بعد ما اتحط عليها المره الثانيه. على ميلك اطلع انت قدام. ايوه بس المكنه يعني تحس ان هي رفيعه عشان الفبر، ولا هي كده؟ هي عشان الفبر. معانا يا جماعه النهارده ال L250. على فكره يا جماعه انا اول مره اركب L250. ركبت الاف وركبت الزد بس ما ركبتش ال. شوف بقى الاداء بتاعها. ده ابو حميد اهو. احنا عايزين نروح شارع فؤاد، المتحف الجديد دوت. مختلفة خالص. ايه؟ مختلفة خالص. فرق قاعدة، فرق سحب كمان هتلاقي. فرق السحب هنا ما شاء الله فرق كبير. يلا بينا واحدة ايه؟ واحدة دوسة
الله المكنة سحبتها رايقة، سحبتها رايقة رايقة ما شاء الله. ربنا يحفظ المال لاصحابه. خفيفة أوي، خفيفة فشخ يعني. وبعدين حاجة خفيفة زي الفرامل. احنا المفروض هنخشوا هنا صح كده؟ أنا عايز بس استنى الراجل عشان ما يفكرش إن أنا أخلع. كل حد بيطلع معايا بيفكر إن أنا أخلع بالمكنة. انا مش عارف هي المكنه دي مفيهاش عداد غيارات. انا مش عارف انا غيرت كام، بس انا معايا مرايات يعني شايف الراجل الثانيه معيش فيها مرايات. بص انا عشان معرض الفرده ورا عندي المكنه عامله ازاي. بس المكنه رايقه والله يا جدعان، رايقه رايقه يعني ما شاء الله. رغم ان هي متشال منها حاجات كتير وعريانه نيكد. بقت نيكد بايك حرفيا. احمد بقت نيكد بايك حرفيا. بقت نيكد بايك حرفيا. هو الجاي ده صح؟ زمان بصراحة. الحمد لله على السلامة. يا زميلي المكنة دي رغم ان هي متشال منها حاجات كتير، بقول لك المكنة دي رغم ان هي متشال منها حاجات كتير بس بسم الله ما شاء الله. 4 سنين فاهم انت اكيد ليك نظره بقى في الموضوع اكتر من اي حد. انت جربت تشتغل بيها قبل كده ولا معاك قد ايه المكنه دي؟ الموديل كام اصلا؟ تعال بقى اوريك ازاي تسوق موتوسيكل الغيارات لو انت معكش دبرياج. يعني بص الدبرياج بتاعي راح في ذمه الله.